كلمة ولو جبر خاطر يا سلام من بعيد ولا رسالة يا هاجر هي تسعى البريد كلمة ولو جبر خاطر يا سلام من بعيد ولا رسالة يا هاجر تسعى البريد ولو جبر خاطر يا سلام من بعيد ولا رسالة يا هاجر هي تسعى
يعني والله الحواجب
تحية للمصور ابو طلال استاهل. المحبة ما لقينه مداوي حسبي الله عليه يا لا لا لا